هل تشعرون بقشعريرة الخوف من الثعابين؟ تخيلوا معي ثعبانا عملاقا يزحف في الظلام، يلتهم كل ما يعترض طريقه. هذا ليس من نسج الخيال، بل كان حقيقة منذ زمن بعيد. الثعبان العملاق المنقرض، أو ما يعرف بتيتانوبوا، كان يعيش في الغابات الاستوائية قبل ملايين السنين. بطول يصل إلى 13 مترا ووزن يتجاوز الطن، كان هذا الوحش الزاحف أكبر الثعابين على وجه الأرض. يعتقد العلماء أن تغير المناخ والظروف البيئية أدت إلى انقراضه. اليوم تبقى بقاياه الأحفورية شاهدة على عظمته وقوته الخارقة. هل يمكن أن يعود الثعبان العملاق